السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير، ومرحبا بكم معايا في قناتي الشيف مليكة. اليوم اخوتي غادي نشارك معكم الكيكه ديال المحلبات، الكيكه اقتصادية بطريقتها السهله، صدقوني ناجحة 100%. هنا كما شفتوا غادي ندير جوج بيضات فقط على حساب واحد الكيكه اللي هي كبيرة. الا كان عندكم ال moule صغير ديروا غير بيضة وحده. المهم النص المقادير اللي غادي نعطيكم. هنا عندي جوج بيضات انا وكاس ديال السكر سنيده، وغادي نخلط مزيان داك السكر مع البيض حتى يذوب السكر وانا تنخلط. هنا غادي نزيد واحد الكاس ديال الزيت المائدة شوية بشوية وانا تنخلط. ها نتوما طريقتها السهلة وما تتاخذش معكم بزاف ديال الوقت. صافي خلطوا مزيان مزيان، وغادي نزيد واحد الكاس ديال الماء. هانتوما ما فيها لا دانون لا حليب، كاس ديال الماء لا غلا على مسكين. صافي وغادي نخلط مزيان، نزيد الماء شوية بشوية وانا تنخلط. هنا غادي نزيد انا نكهة الخوخ، نتوما ديروا اللي عندكم، vanille، الحامض، الليمون اللي عندكم. صافي وغادي نزيد هنايا غادي نغربل واحد الزلافه ديال الفرينة. هنا فرينه تتبقى على حساب الخليط. صافي ونخلط مزيان فرينه في داك الخليط. هنا كيما شفتوا غادي نزيد شوية ديال الفرينة. المهم انا المجموع تخلي زلافه ديال الفرينة واحد 250 غرام هكاك. صافي وغادي نخلط. ومن بعد غادي نزيد الخمارات الحلوة واحد 16 غرام حتى هي غادي نغربلها وغادي نخلط. كيما شفتوا هنايا طريقتها سهلة. الا بغيتو تخدموا بهاد الكيكه هادي ديروها في مرة واحدة، خذوا بانيو كبير وغادي تدوبلوا المقادير وغادي يكون عندكم les moules، خذوا les moules بزاف وخدموا بها. صافي غادي نخلط مزيان كيما شفتوا، غادي نجمع الجناب. هنا عندي الشوكولا هذاك الكاكاو المر، غادي ناخذ واحد الزلافه غادي نخوي فيها شوية من الخليط وغادي نزيد عليها واحد واحد المعلقة ديال الكاكاو. صافي وغادي نخلط. هنا غادي تشوفوها شوية قاصحة، غادي نزيد واحد شوية ديال الماء باش نطلقها. الا بغيتو تخليو الكيك ديالكم بيض هكا خليوه ماشي مشكل، ولكن بالشوكولا عطاه واحد المذاق اللي زوين. اصلا غادي تشري واحد الخنيشه، هذاك الخنيشه ديال درهم هي وحده تقدكم في هاد الكيكه هادي. صافي وغادي ناخذ ال moule ديالي غندهنو يلا بالزيت ما تيلصقش. وغادي نخوي الخليط ديالي في ال moule. المهم هنا عندي انا جوج كيكات صغار، بصح انا درت الكبير، انا درتها لوليداتي نتوما خدموا بها. الا جاتني commande علاش لا حتى انا نخدم بها. صافي غادي نخوي داك الشوكولا من الفوق اللي خلطت، وغادي تاخذوا واحد العويد بحال هذا وديروا واحد الخطيوطين بحال هكا باش كيدخل داك الشوكولا تدخل للوسط في الاخر. ها نتوما الفران شعلتو يلا من التحت شوية وانا نشعل من الفوق باش تحمرت وطابت ما شاء الله. ها نتوما قلبتها، هي انا قلبتها راه سخونة ما خليتهاش كاع تبرد، خليوها حتى تبرد عاد قلبوها. غادي نحيد معكم واحد الطريف باش تشوفوا كيفاش جات. المهم المقادير حسبتهم جاتها 8 ديال الدراهم هاد الكيكه هادي باش غادي تطيح عليكم، وانتم غتبيعوا كل طرف بدرهم تقريبا، راه فيها واحد 20 طرف. المهم انا هذا حسبته فيها 20 طرف تقريبا. المهم هذه هي الكيكه ديالي، جات تتحمق وجات لذيذة بزاف. انا مازال سخونة هنايا، المهم الاحسن خليوها تتبرد مع كويس ديال اتاي وبالصحه والراحة. نتمنى تعجبكم الكيكه ديال اليوم، ونتمنى تخليو لي commentaire زوين. دمتم في رعاية الله.